اليوم غادي نشرح لكم في هذا الفيديو كومون اوتيليزي لافيشور LCD 1602A ونكونيكتيوها في الاردوينو. غادي نعطيكم دي زيكزامبل سامبل و ابخي نقدروا نعملوا ان اوتر بروجي في ان اوتر فيديو باش نشرحوا كيفاش نانتيغريو هاد لافيشور دون ان بروجي يكون شويه انتريسون. دونك باش نشوفوا هنايا premièrement غادي نعمل واحد الرابيل رابيد ديال الاردوينو. لي جون لي ديجا عندهم الاردوينو يبان لهم هادشي سامبل، مي جوست انا نحاول نشرحوه باش الناس اللي ما عمرهم ما شافوا الاردوينو يعرفوا ان تي بو شنو فيه. نبسطو بالزربه. دونك عندنا هنايا دي من 0 حتى 13 هادو سون دي زونطري ديجيتال ولا دي سورتي ديجيتال كنقدروا نبروغراميوهم حنايا. بازيكمون هذا نشرح البازيك ديال الاردوينو. كاين هاد لي بين هادو كنستعملوهم سون دي زونطري انالوجيك، وهنا كاين لاليمونطاسيون وكاينه الجي ان دي اللي هي لا ماس. كاين هنا الكونيكسيون مع البيسي والاليمونطاسيون. اوكي دونك انا نبسط. انا في هاد لابليكاسيون اولا دابا في هاد الديمونستراسيون استعملت هاد لا بلاك اخرى اللي هي واحد سيميلار حتى هي تقريبا بحال الاردوينو، غاش ان هي مديفلوبيا واحد بلاتفورم ديفيرونت. كتعجبني حسن، غاليه واحد شويه مي حسن كتعطي دي ريزولطا فيها. الديفلوبمون ديالها سي ميور على حسب سي اون بلاتفورم تقدر تستعمل في دي زابليكاسيون سوليد. دونك حتى هي الا شفنا هاد لا بلاك عندها دي زونطري ديجيتال من 0 حتى 13 لا ميم صوت بحال الاردوينو من A0 ل A5 وهنا جي ان دي 5 فولت اتسيتيرا. دونك هادو الحاجات البازيك اللي نستعملو. هنا الكونيكسيون يو اس بي وهنا عندنا لاليمونطاسيون. دونك غادي نجي هنايا باش نشرح لكم ال LCD عنده 16 ديال لي بين. هادو لي LCD ستوندار عندهم 16 ديال لي بين كيبداو من الواحد حتى 16. انا غادي نشرح لكم لي بين كاملين كيفاش نكونيكتيوهم. دونك غادي نكونيكتيو البين نيميرو 1 غنكونيكتيو ان جي ان دي. البين نيميرو 2 غادي نكونيكتيو ان 5 فولت اللي هو في دي دي هنايا. ابخي البين نيميرو 3 هو الكونتراست. غادي نشرح لكم انا نعطيكم واحد الشيما احسن. كونتراست باش نتحكموا في الكونتراست ديال LCD ديالنا واش يضوي لنا بالقوه ولا يكون ناقص الضوء. اونسويت كاينه دوطر بين بحال لو ريجيستر لا ليكتور ايتترا ولي دوني اللي خصنا نكونيكتيوهم. هاد الافيشور عنده 15 ديال لي كولون و دو لين وكيبداو من 0 حتى 15 من هنا. هادي لا نيميراسيون ديالهم. دونك ها هو الشيما ديال الكونيكسيون كيفاش نكونيكتيو هاد لافيشور باش نعملو هاد التيست اللي غادي نشرح لكم. دونك هنا استعملت واحد لا ماكيت عاديه ديال ستاندار ديال اللي ديجا لي جون كي سون الكترونيك راه عارفينها. هنا كيكونوا لي لين مشروكين بهاد الطريقه هادي وهنا لي لين كيكونوا مشروكين هيدا. دونك الا كونيكتيتي لا ريزيستانس هنا ديريكتومون كتكون كونيكتا مع البين اللي ديال لافيشور. دونك انا غادي نستعمل هنايا البين نيميرو 1 غادي نديوه من جي ان دي ديريكتومون هنايا. البين نيميرو 2 عندنا مكونيكتي هنايا 5 فولت. البين نيميرو 3 انا استعمل هنا عندي مكونيكتي ان بوتونسيومتر ديال 22 كيلو اوم. اللي ما عندوش بوتونسيومتر نقدروا ديريكتومون نستعمل واحد لا ريزيستانس ديال 10 كيلو اوم. الا شفتو هنا في الماكيت انا لصقت ديريكتومون ريزيستانس 10 كيلو اوم بين البين 3 و جي ان دي. انسويت عندنا هنايا البين 4 و بين 6 كنجيبوهم ديريكتومون من 7 و 6 و بين 5 غادي نكونيكتيوها جي ان دي. وهنا لي بين عندنا 10 11 12 13 غادي نجيبوهم من 2 3 4 5 غادي نكونيكتيوهم ديريكتومون هنايا. غادي نستعملو اون ريزيستانس هنايا في لانود ديال 220 اوم وغادي نستعملو الريزيستانس بين البين 15 و الفي دي دي و في سي سي 5 فولت. وهنا لا ديرنييرمون الكاتود نلصقوه في الجي ان دي. اوكي دونك هنا الا كتشوفوا هذه هي الماكيت اللي غادي لصقت انا. لصقت اكزاكتومون اللي عندنا هنايا سوف كو هنا ما عملتش بوتونسيومتر عملت الريزيستانس انا ديريكتومون. دونك غادي نفتحو
تفتحوا لابليكاسيون باش نبداو نبروغراميو. نوريكم دي زيكزامبل سامبل اللي هما ساهلين وابخي نقدروا نستعملوهم في دي بروجي. دونك هنا ملي كتحلوا باش نبداو نبروغرامي اوتوماتيكمون عندنا هذا الكود كيخرج. دونك هنا غادي نزيدو نعملو include liquid crystal.h. هنا اللي كنعملو كنقولوا له يدخلنا يستعملنا لا ليبراري ديال هاد الافيشور ال سي دي اللي ديجا كاينه في البلاتفورم ديال اردوينو. وهنا انسويت غادي نقولوا له كريستال ال سي دي. هنا غادي نعملوا لي بين اللي حنا ديجا كونيكتينا. حنا كونيكتينا هاد لي بين هادو. حنا شفتو هنايا كونيكتينا من 2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6 7 هادو لي بين اللي استعملنا حنايا. انسويت غادي نجيو هنايا غادي انيسياليزيو انيسياليزيو لافيشور ديالنا ونقولوا واش من نوع د لافيشور اللي نستعملو. حنا نستعملو لافيشور 16.2. اوكي دونك ابخي ندخلو للبروغرام ديالنا. غادي نبداو نبروغرامي. شنو نعملو؟ برومييرمون غادي نعملو lcd.set كورسور. غادي نقولوا نقولوا له يمشي يعملنا الكورسور هو هذا اللي شرحت هنايا. هنا كنقولوا له lcd.set كورسور. هذه تبدا لنا تكتب مشي دير لنا الكورسور هنايا في الزيرو زيرو في الكولوم زيرو واللين زيرو. وشنو اللي هيعمل؟ lcd.print كتب لنا bonjour. اوكي ابخي غادي نقول له lcd.set كورسور مشي لي الكولوم نيميرو 0 والليني نيميرو 1 وكتب لي lcd.print. نعملو ليها هالو نكونيكتي اليو اس بي من البيسي كيما شفتو هنايا. هو انا عملت هنا الماكيت. دونك ها لافيشور ديالي شاعل. دونك نسردو الكود. هنا هو كيبان لنا تحت دابا كي كومبيلي البروغرام. بون بيكين شنو عندي هنايا؟ كاين شي ايرور. خطيت هنايا بيكين بلا جي. دونك هو يكومبيلي البروغرام. انسويت غادي يسرد لي البروغرام. ها هو كيسرد البروغرام. الا شفتو هنايا ملي يبدا كلينيوتي كيكون كيسرد البروغرام. ها هو دابا كيسرد البروغرام. ها البروغرام تسرد. ها هو كيبين لنا بونجور هالو. الا بغيتو باغ اكزومبل باش تفهموا هنا هاد اوليو باش هنا فاطله نقول له مشي للكولون نيميرو 0 نقول له مشي لي للكولون نيميرو 5 ملي نيميرو 1 يكتب لي هالو. دونك هذا هالو هادي خصها تجي معنا يبداها اوليو باش يبداها من 0 يبداها من 5. اوكي الا كيما شفتو سي سامبل سي با ديفيسيل باش نستعملو هاد لافيشور هذا. غادي نعطيكم انايا واحد ليكزومبل اخر. هنا باغ اكزومبل كتبنا بونجور. نمشيو هنا الكورسور. هنا اوليو باش نكتبو هادي نعمل lcd.print millis seconde entre 1000
lcd.print seconde. c'était de print. دونك هنا في هاد ليكزامبل هذا شنو عملنا؟ حنا كنكتبو لي سيكوند، نبقاو نشوفو كيما كتشوفو هنا على السيكوند. هنا قلتلو كتب لي لي سيكوند وحدها يكتب لي السيك، واش بين سيكوند ولا كتبو سيكوند ولا لي بغيتو. هنا غنشرح لكم عاوتاني واحد الفونكسيوناليتي اخرى تاهي مزيونه. نزول هادي ديال السيكوند، نكتبو بونجور، نكتبو lcd.display، نعملو ان ديلاي. ديلاي هو واحد الغوطار ديال 1000 هي واحد السكوند، لان الاردوينو كيحسب بالميلي سكوند. نعملو lcd.no_display ونعملو ان ديلاي ديال سكوند. عاوتاني نسردو البروغرام. هنا الا شفتو شنو كيوقع، كتبقى تكلينيوطي، كتبقى تفلاشي لي ديك التكست اللي بغيت. فين كنستعملو هاد التيب ديال هاد لافيشه جيده؟ مثلا ملي غنديفلوبيو حنايا البروجي ديالنا وغادي تخرج لنا ان الارم، غادي يكون عندنا واحد الالارم ولا شي تكست اللي بغينا ننبهو لاتونسيون ولا هذا ديال لوتيليزاتور. دونك غيوصل نوتر ابليكاسيون، غادي تبان له باغ اكزومبل الارم، وي هاف ان الارم، خصو يعمل شي حاجه. واحد لوطخ نشرح لكم واحد اللعيبه اخرى حتى هي مزيونه. هنا نزول هادو ونعمل باسورد. دونك نجي هنا ونعمل lcd و set cursor، نمشي لين سويفون lcd.cursor ونعملو ان ديلاي روطار ديال 500 ديال نص سكوند. نعملو lcd.no_cursor، نعملو ان ديلاي ديال 500. في كيتحتاج هاد عاوتاني هاد التيب ديال لافيشه جيده. ملي غنبغيو نديفلوبيو حنايا من بعد في لي زوتر فيديو ملي نبداو نوريكم كيفاش نديفلوبيو ان اوتر بروجي نلصقوه مع ان كلافي. باغ اكزومبل هنا بغينا نعملو واحد لابليكاسيون ديال شي يوتيليزاتور اللي خصو يدخل شي منيو ديال كونفيغوراسيون باش يبدل لنا شي بارامتر، ولا باش يفتح شي باب خصو يدخل ان باسورد ان مود باس. دونك هاد التيب ديال البروغراماسيون ديال هاد لافيشور نقدروا انا نستعملو ابري. دونك كتخليه كتقول له عطيني مود باس، كنتسنى يبقى يقرا. نوريكم عاوتاني واحد لوتيليتي اخرى حتى هي مزيونه ديال هنا. باغ اكزومبل بغينا نكتبو شي تكست كبير ونعملو هنايا lcd.print وغادي نعملو هنا تيست décalage de
هذا un exemple ولا شي حاجة. أولا de grand texte فهمتي، décalage de grand texte etc. فهمتي بغيتي تبين شي ميساج. دونك كاين واحد الفونكسيون اللي كتسمى lcd.scroll display left delay. نعملو له سكوند ديال delay. دونك هنا اللي غادي يبان واحد التكست كبير، اللي التكست اللي يبقى يديكالي لنا. دونك كيما شفتو هنايا وريتكم في هذا الفيديو دي برينسيپ سامبل بازيك ديال كيفاش نستعملو لافيشور. ابخي في دي فيديو فيتور غادي نشرح لكم كيفاش نكونيكتيو دوطخ كابتور ونمونطيو ان بروجي افيك اردوينو. دونك نتشوفو في نوتخ فيديو. السلام عليكم.